سميح القاسم تجاوز في إبداعه الشعر والقصة والرواية والنقد، وحلق في مراغ الفكر مكرسا جوهر حضوره ومعنى انتمائه، فصارت أمته وغدا شعبه العناوين السكاكين تفاصيل روحه ووهمه. في تكريس جوهرية الأدب المقاوم، بل أسس له مع الراحلين الكبار أمثال عبد الكريم الكرمي، أبو سلمى، وتوفيق زياد، وإيميل حبيبي، ومحمود درويش، وراشد حسين، وسواهم، وحلق في مضمار مدرسة وعلما، وغدت إبداعاته منهالا لطلاب العربية ولغات الأرض يبحثون فيها ويسبرون أغوارها ويكتبون بحوثهم فيها، ما يؤكد معنى الأصالة والانتماء والتألق والإبداع المتفوق في حضوره الأصير والنبيل ذي الأبعاد المحلقة في معارج الكشف الرؤيوي عن خارطة الوجع الفلسطيني والعربي في ساحات الوجود الإنساني. لم يمت سميح القاسم، ومن مثله لا يرحل تماما كسائر المحلقين في الملامح الأدبية والفكرية، فهو قائم فينا. في تمام العاشرة دخل الجند الحديقة، فتشوا عن بقعة الضوء، ولكن الحقيقة وقفت متحدة، وقفت كل أزاهير الحديقة، وقفت كل العصافير الصغيرة، وقف الماء ونور القمر الطالع وحشيا، وقالوا افتحوا الأبواب. قالت ثلة الجند التي أوقفت الأصغر عن ترتيل آيات من الذكر الحكيم، إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة، سقط العدل على الأرض، أغلقوا المذياع، كان اللحل قدسيا، وكانت الكلمات الأغنية تنشد القدس وتستذكر أيام فلسطين الأليفة، وصاحوا أين عبد الله؟ أين الفارس الخارج عن مملكة الرب المصونة؟ فليتقدم الفنان محمد جواد لتقديم فقرته الموسيقية المهداة لروح الفقيد الرفيق الشاعر سميح القاسم. مساء الخير. أولاً أنا اتفق مع أبو سلام عند بعض الأعمال الفنية بيوزعها للحضور الأحبة، اتفقت معه قال لي أول ما تدخل وانت تسوي تيونينج شوية نتحايل نستغل فرصة دقيقتين علشان يوزع أعمال. أبو سلام موجود؟ اي أبو سلام موجود. يا ريت أحد يساعد أبو سلام، يعني يا ريتني فري على أساس أجي أساعدك أبو سلام. نعم نعم أتذكرك وأنت واقف تؤبن أخا لم تلده أمك. نعم عاهدته بأنك على العهد باق. نعم عندما كنت تؤبن راحلنا الكبير محمود درويش قلت له بأنك على العهد باق، وأنا أعاهدك بأني على العهد باق، ولن أغني إلا ما يغضب صهيون والتابعون. وعهدا مني إليك وأعهدك بأني أظل منتصب القامة مرفوع الهامة أمشي. أحبك سميح القاسم. هو
سيب القامة يمشي مرفوع الهامة يمشي منتصب القامة يمشي مرفوع الهامة يمشي في كفي قصفة زيتون وعلى كتفي نعشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا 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 أمشي منتصب القامة يمشي مرفوع الهامة يمشي منتصب القامة يمشي مرفوع الهامة يمشي في كفي قصفة زيتون وعلى كتفي نعشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا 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 أمشي قلبي تمر أحمر قلبي بستان فيه فيه العوسج فيه الريحان قلبي قمر أحمر قلبي بستان فيه فيه العوسج فيه الريحان شفتاي سماء تمطر نارا حين الحب أحيا شفتاي سماء تمطر نارا حينا حبا أحيا في كفي قصفة زيتون وعلى كتفي نعشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا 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 أمشي منتصب القامة أمشي مرفوع الهامة أمشي منتصب القامة أمشي مرفوع الهامة أمشي في كفي قصفة زيتون وعلى كتفي نعشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا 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 أمشي فيه العوسج فيه الريحان قلبي قمر أحمر قلبي بستان فيه العوسج فيه الريحان شفتاي سماء تمطر نارا حينا حبا أحيا شفتاي سماء تمطر نارا حينا حبا أحيا في كفي قصفة زيتون وعلى كتفي نعشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا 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 أمشي منتصب القامة يمشي مرفوع الهامة يمشي منتصب القامة يمشي مرفوع الهامة يمشي في كفي قصفة زيتون وعلى كتفي نعشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا أمشي وأنا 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 أمشي شكرا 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 أحبك سميح القاسم. العمل الثاني البرتقال الحزين بما أن شاعرنا الكبير حمل على عاتقه الدفاع عن القضية الفلسطينية، فأنا عندما كنت على معبر رفح أنا وفرقتي فرقة موسيقيون مستقلون في العام 2009 بقينا عالقين أكثر من أسبوعين على معبر رفح، ولكن أجهض دخولنا بمبادرة محلية، وكم كان بودي أن ألتقي أهلي وأحبتي في غزة أثناء القصف ولكن لم أتمكن. ولكن وجودي 14 يوم تقريبا ألفت البرتقال الحزين، وهي واحدة من أسماء غزة. من يعرف غزة جيدا أسماءها، واحدة من أسماء غزة هي البرتقال الحزين، فألفتها ولحنتها وكان بودي أن أؤديها، ولكن لم نستطع. عدنا إلى البحرين وعملنا الحفلة وبثيناها على الهواء مباشر لأهلنا وحبتنا في غزة، فقلنا لهم عذرا غزة لأن لم نستطع، ولكن كانت مبادرة محلية. البرتقال الحزين. Thank you.
عبر البر والبحار. جئنا من شتى الأقطار عبر البر والبحار، جئنا من شتى الأقطار، وعندما يأتي النظار سنكسر الحصار، سنكسر الحصار، سنكسر الحصار. جئناكم من أرض أوان نشد على يد الأبطال، جئناكم من أرض أوان نشد على يد الأبطال، ونمسح دمعة الأطفال بكسر الحصار، بكسر الحصار، بكسر الحصار. البحرين لأرض البرتقال الحزين، من أرض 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 البحرين لأرض البرتقال الحزين. أناشدكم أناشدكم، فدتكم عيوني، أناشدكم فدتكم عيوني، فاسمعوني أناشدكم بالوحدة والنظام، سيزول الاحتلال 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 في غزة الصمود، سنكسر الحصار في غزة الصمود، سنكسر الحصار، سنكسر الحصار، سنكسر الحصار. شكرا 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 جزيلا شكرا شكرا شكرا.